بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والكمر بهسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميذان ألا تتبعوا في الميذان وأقيموا الوزن بالكست ولا تكردوا الميذان والعرض وذأها للأنام فيها فاكهة والنقل ذات الأقمام والحب للعزف والريهان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من خلصان كالفكار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشركين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرد البحرين يلتكيان بينهما برغ كلا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجبال المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها تكذبان ويبقى وده ربكة الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شعن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرب لكم أيها السقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشل الدني والإنت إن استدعتم إن استدعتم أن تنفلوا من أقطار السماوات والأرض فانفلوا لا تنفلون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكم باشبان من نال من نال من نحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهار فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسعل أنزم به إنسو ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان يعرأ المجرمون بشماهم فيعقذ بالنواسي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جعنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم الآن فبأي آلاء ربكما تكذبان ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان زواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما أينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة الدوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فرش بطائنها من استبرق أجنى اللنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما قاترات الترف لم يتمشهن إن تنقبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهم الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهم الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدحامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهما فاكهة ونطل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان هور مقرورا في الكيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يتمسهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرة كسر وأبكري انهسان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارق اسم ربك في الجلال والإكرام